هذيا سيدي حسين اليوم مع الحجر الصحي. زعما حجر صحي. هي سيدي حسين، صدقوني سيدي حسين لو كان اول حالة تجي في سيدي حسين تولي direct منطقة موبوءة. علاش؟ خاطر ما فما حتى واحد محترم الحجر الصحي، لا فما حتى واحد محترم الحجر الصحي، لا من الدولة اللي ما هيش عاملة ردع. لا شوفوا الجزار، بجاه ربي شوفوا الجزار، شوفوا ال marché. هذا marché سيدي حسين عادي، سير ايام week-end، فما حتى مشكل، فما حتى شيء مبدل، صدقوني فما حتى. فهمتش علاش حجر صحي انا والبلاد واقفة وقت اللي فما هذا هكا معناها. سبحان ربي والله سبحان الله. ارجع سامحني معناها تو الكراب اللي قاعدة تدور هذيا تو في سيدي حسين تو عندها تراخيص. هذا توابلي معناها مسكرين الجوامع. حاليت علاش الجامعة مسكر وقت اللي الحالة هذه؟ مش فاهم انا. حاكم ها الحاكم تعدي اموره مريقة، ما فهم شيء، لاباس. شوف لا normalement ردع، normalement ردع، normalement فما ردع. عباد مش عارف انا نفهموا بالقوة ولا شنية، وقت اللي ولا وقت اللي نشوفوا العباد تمشي وتطايح موتة في الشارع في الكياس وقتها نقولوا الدولة مش فاهم ان الدولة عاملة اللي عليها، تلفز راديو، ناس الكل تحكي، ناس الكل تقول يا ولادي راهو ما يجيش، يا ولادي يبعدوا على بعضكم. ها ونحن اش قاعدين نعمل، ها ونحن اش قاعدين نعمل، نحاول نلقاو قعدوا قدام القهوة معناها عباد رزقها. بالله شوف هذا واحد يبيع في العظم، وهذايا ال magasin général هي اللي اقوى من هكا، ال magasin général نتاع سيدي حسين. magasin général تاع سيدي حسين. هذايا سيدي حسين الكل يعني معناها مش هذا. وين المسافة؟ وين؟ هما نصابة يبيعوا. هذايا عزيزة، عزيزة بيناتهم مترو كل واحد، بيناتهم مترو. حتى سنتي ما جاش، ما دخلناش راهو البلايص اخرى تو، ما دخلناش نحن مازلنا قاعدين لهنا. صدقوني نجم ندخل بلايص اخرى ونوريكم اكثر من هكا برشا معناها. هذا في الكياس، وريو شو وجوه العباد. الله اعلم شنو هي ambulance. شوف الجلبانه، كان العباد ما تشريش جلبانه ولا فول ولا سفر شنو. وين النظام؟ وين الجيش؟ نحب نفهم الجيش وين اللي نجم يوقفهم عند حدهم معناها هذوما الكل. هذوما بعد كل واحد مترو. ان شاء الله يا ربي يوصل الفيديو هذا ونلقاو حل يا ربي.